مشاهدينا متابعينا الاعزاء، حفلنا ومتابعينا الكرام، اشواطنا مستمرة متواصلة، شوط يلي الاخر ضمن تحديات وانطلاقة اشواطنا في هذا الصباح. على بركة الله اعلنت بداية وانطلاقة شوطنا الاول الرئيسي للقعدان. قبل قليل تعلن الانطلاقة لهذا الشوط مع المسافة والرحلة المصاحبة 3 كيلومترات. اتابع وياكم الاسماء، اتابع الشعارات الحاضرة المتواجدة والاعداد التي تزداد مع هذا الشوط. الكل يبحث عن الناموس، الكل يبحث عن الانتصار، الكل يبحث عن المزيد من التقدم. متمنين لجميع المشاركين كل التوفيق والنجاح. وتابع اياكم البداية والصدارة، وتابع نواف بشعار سعود بن محبوب الدوسري من يتقدم في هذه اللحظات، بينما المركز الثاني من الجانب الاخر مطرب وشعار ميراس بن حون الهاجري. وكذلك ارى اللي وصل في هذه اللحظات، في هذه اللحظات ليتقدم مع انطلاقة فريد عبد الرحمن بن ناصر بن فارة المري. فريد خطير، هذا الاسم خطير للغاية، خطير. بينما المركز الرابع يتقدم في هذه اللحظات مع انطلاقة وتحديات. هنا القادم المتقدم، هنا شعار وتحديات. هنا نتابع وياكم بهذه اللحظات انطلاقات الشبابي وتحديات. هنا وانطلاقة الشبابي، ولكن هنا شعار محمد بن علي اليماني من يتقدم هذه اللحظات ليقدم لنا الطاير وتحديات الطاير وانطلاقة الطاير. ولكن وصل بن مرضي، تقدم في هذه اللحظات فجاج محمد بن سالم بن مرضي المري. ولكن مطرب من الجانب الاخر في هذه اللحظات. ارى الوصول هنا وانطلاقة. وصل في هذه اللحظات رعد علي بن صالح الكريبي المري من يقدم لنا رعد. وصل على الوعد رعد، ولكن العودة مع الثلاثية كيهن على خط واحد، مطرب والطاير. وكذلك وصل هنا فجاج محمد بن سالم بن مرضي المري، ومطرب شعار مهراس بن عون الهاجرية من الجانب الاخر. والطاير يراقب يتابع الاوضاع، ولكن وصل رعد، تقدم رعد في هذه اللحظات. وصل على الوعد، وصل الكريبي، انطلق الكريبي في هذه اللحظات ليتقدم علي بن صالح الكريبي المري. ولكن العودة للبداية، العودة مع فجاج الكيلومتر الاخير، الكيلومتر الخطير بقيادة فجاج محمد بن سالم بن مرضي المري. ولكن الطاير غير محمد بن علي اليماني، يغير مع البداية لينطلق. ولكن رعد وصل رعد ليتقدم من الجانب الاخر. وهنا مع انطلاقة التحديات علي بن صالح الكريبي المري. الله الثلاثية فجاج الطاير رعد فجاج الطاير. ولكن رعد يا اخواني، رعد نوهم علي. وصل على الوعد، يا سلام، ضرب يا اخواني، ضرب الرعد. غير البداية بشعار علي بن صالح الكريبي المري. انطلق بين اللحظات، عصوته آمنة وراقدة. حرك يا ولد رعد مع البداية، مع الانطلاقة الأخيرة. رعد يا سلام يا علي بن صالح يا الكريبي المري. من قدم لا رعد من دون اوامر ولا تعليمات. شوطنا الاول مع تحديات رعد، لا زال رعد مسيطر متحكم في اللحظات. وعصاته قوس، عصاته راقده وامره. الطاير يشكل ضغط، يشكل ازعاج. ولكن الكريبي مع البداية علي بن صالح، يا بن صالح
انت الناجح، انت الفالح حتى باللحظات وصدرت الاوامر عند الامتار الاخيره. تهانينا والناموس لمالك رعد علي بن صالح الكريب المري ثانية، الطاير محمد بن علي اليماني ثالث البجاج، ومحمد بن سالم بن مرضي المري. مشاهدينا متابعينا الاعزاء تهانينا والناموس لمالكي